كيصيفط لا ليتر دو شونج للكليان، والكليان تيدير لاكسبتاسيون، عاد تيصيفطها للفورنيسور، ومن بعد الفورنيسور يقدر يتسنى حتى توصل لهاد داك ليشيونس عاد باش يمشي يونكيسي داك لي في، يعني يديه لا بنك وياخذ فلوسو ملي توصل لهاد ليشونس، ولا يفيكتوي اون اوتر اوبيراسيون ديال لاشا من عند ان اوتر فورنيسور ديالو هو مثلا، ويخلصوا بلي في اللي عطاه ليه لو كليون. تري بيان. دابا في البيع اور كيكون عندنا دو بارتي دو بارتي. هنا اش قلنا كيكونوا 3 بارتي. تري بيان. هنا اش كيكونوا 2 بارتي. تري بيان. هاد لي دو بارتي شنو هاد لي دو بارتي هادو؟ كيكون عندنا جوج. كيكون عندنا بيان سور الفورنيسور، بيان سور لو كليون. تري بيان. لو كليون. تري بيان. كيكون الفورنيسور و تيكون لو كليون. لو فورنيسور هنا كيتسمى عنده واحد الاسم اللي هو سوسكريبتور. تري بيان. ولكن علاش سميناه لو سوسكريبتور؟ هذا هو لا كيسيون. علاش سميناه لو سوسكريبتور؟ تو سامبلومون باسكو سي لوي كي سوسكري هذيك لا لتر دو هذاك لو بيا اوردر. وغنشرح لكم هادشي بالتفصيل. هاد لو كليون هذا تيتسمى باردون سي لو كليون اللي كنسميوه لو سوسكريبتور. سمحوا لي راه غير تلفت. لو كليون تنسميوه لو سوسكريبتور. تري بيان. و لو فورنيسور تنسميوه le bénéficiaire. La question qui se pose, علاش هذا سميناه le souscripteur? Parce que tout simplement c'est lui qui va souscrire هذيك la lettre de change. هو اللي غادي يدير لنا souscription plutôt ديال البيع اوردر. هو اللي غادي يدير لنا souscription ديال البيع اوردر. Très bien. دابا في la lettre de change قلنا شرحنا لي زيتاب كاملين، ولكن هنا الايتاب كتبدا من عند لو كليون. يعني الكليان كيمشي هو اللي كيقول فورنيسور اسيدي الفورنيسور انا اللي غنخلصك. بحال قلتي كتجي عنده المبادره، كتجي من عنده هو، ما كيتسناش حتى تصيفط ليه الفورنيسور ويدير لاكسبتاسيون ومن بعد يعاود يدير هذوك لي زيتاب كاملين اللي كاينين في لا ليتر دو شونج. لا، في البيع اوردر سي لو كليون كي سوسكري هذيك البيع اوردر. تري بيان. وكيكونوا بحال هكا كيكونوا عندنا سيلمون دو زيتاب كيكونوا عندنا دو بارتي لو كليون et le fournisseur et c'est le client qui souscrit هذيك البيع à ordre. يعني نكتبها لكم هنا. الكليون s'engage à payer une somme bien sûr d'argent اللي متفقين عليها à une date donnée. وش هي هاد لا دات دوني؟ هي لا دات ديال l'échéance، لا دات d'échéance كيتفقوا عليها من الاول. تري بيان. دونك هذه هي لا ديفيرونس ما بين لا ليتر دو شونج وما بين لو بيي اوردر. كاين اختلاف في التسميه وكاين اختلاف في لو كونتوني، كاين اختلاف في لي بارتي اللي كيكونوا. دونك لا ليتر دو شونج كيكون 3 بارتي، البيي اوردر كيكون لا ليتر دو شونج كيكون 3 بارتي، البيي اوردر كيكون 2 بارتي. هنايا فورنيسور تنسميوه تيرور، هنا لو كليون تنسميوه لو تيري. كيكون عندنا اون اوتر بارتي كتكون بينيفيسيير اللي كيكون المستفيد الاخير من لي في. هنا كيكونوا غير دو بارتي، يعني الفورنيسور تنسميوه لو بينيفيسيير و لو كليون تنسميوه لو سوسكريبتور. علاش؟ لحقاش سي لوي كي سوسكري هذيك لو بيا اوردر وكتجي لينيسياتيف من عنده. يعني هو c'est lui qui s'engage à payer هذيك لا somme à une date donnée، وهذيك لا date donnée كنسموها لا date ديال l'échéance. هي الوقيته اللي كيتفق فيها الفورنيسور والكليان على انه كيتفق مع الكليان هو الفورنيسور، يعني الوقيته اللي يمكن الفورنيسور انه ياخذ فيها فلوسه. دونك تري بيان. كنتمنى هاد لا بيتيت فيديو تكون استفدتوا منها بزاف الحوايج، وكنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد الفرق ما بين لا دو شونج والبيع اوورد. خليو لي في التعليق ديالكم كاع لي رومارك. ولا عجبكم لا فيديو ديروا لايك، ولا بغيتو توصلوا بجميع الفيديوهات اللي غادي ندير من هنا مستقبلا ان شاء الله.
ديروا سبسكرايب وخليو لي التعليق ديالكم والتشجيعات ديالكم، حيت فريمون التشجيعات ديالكم و فوتر انكوراجمون هما اللي غيخليوني نزيد اكثر. شكرا لكم بزاف. ولا ما فهمتوش شي حاجه قولوها لي في لي كومونتير. الا بغيتو نرجع معكم دي زوطخ كور قولوهم لي باش نستمر بهاد لا فاصون هادي، قولوها لي. خليو لي جميع التعليق ديالكم الملاحظات ديالكم. شكرا لكم بزاف، كنتمنى لكم التوفيق والنجاح ان شاء الله.